السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. أسعد الله صباحكم بكل خير. معاكم اليوم فيديو جديد بتاريخ 21 أكتوبر 2021. هنتكلم عن بعض الأمور الخاصة بنباتات الزين. هذا المكان دي بستخدمه لزراعة البذور، ومتغطي اهوت بحافظ عليه من العصافير اهو. وبعد ذلك المكان ده مخصص للتفريد اهو، مغطيه بالشبكة اهوت، مغطيه بشبكة نت او شبكة تظليل زي ما بيسموها، وبرضو من تحت بسلك على اساس برضو العصافير، والشبكة عشان الحر لو الجو شديد الحرارة والإضاءة عالية. كل ده عشان احافظ على النباتات من العصافير، لان من ضمن النباتات اللي العصافير بتاكلها المنطور وبعض النباتات الاخرى اللي ورقتها بتبقى غضة في هذا الوقت. هنا معايا اهوت النباتات بتاعتي، اتمنى ان هي تعجبكم. دي نبات منطور سايبه من العام الماضي او الموسم الماضي من باب التجربة. انا جربته قبل كده ان هو يستمر، وبيستمر فعلا موسمين. وعند بعض الناس لو حافظت على وضع النبات في مكان مظلل في الصيف، واهتميت به بالري وتسميد خفيف، هيستمر معاك اكتر من موسمين. هنا نبات الجزانيا اهوت، وهنا الونكة، ودي رولية اهي. رولية التربة بتاعتها يعني الى حد ما مش مظبوطة اهي، الزهريات رولية، ودي ونكة مستوردة. اتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم، واتمنى ان حضراتكم تدعموا الاشتراك وتفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل جديد من اعمالنا. شكرا.